بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بالطلبة والطالبات ضمن سلسلة علم العروض، ومع كتاب الكافي في العروض والقوافي لمؤلفه الخطيب التبريزي. كنا في ما قدمناه فيما سبق تعرفنا على المقصود بعلم العروض، وتعرفنا على المؤلف وكتابه ومؤلفاته، وكذلك تعرفنا على القواعد العروض وقواعد الكتابة العروضية والتفعيلات إلى غيرها من الأمور التي رأيناها في الدرس الأول. ثم كذلك رأينا التغيرات العروضية المتمثلة في الزحافات والعلل، والتقسيمات التي تنقسم عليها، وما ينبغي علينا التركيز عليه فيما يتعلق بالزحافات والعلل. كذلك رأينا البحور، رأينا الدوائر العروضية وما تشتمل عليه كل دائرة من بحور شعرية. ننطلق وإياكم على بركة الله مع أول بحر من بحور الشعر العربي، ألا وهو البحر الطويل. سبب تسمية هذا البحر الأول أن هذا البحر يعد من أطول البحور الشعرية، لأنه ليس في الشعر ما يبلغ عدد حروفه 48 حرفا غيره. كذلك لأن سمي بالطويل لأنه يقع في أوائل أبياته الأوتاد، والأسباب بعد ذلك، والوتد أطول من السبب، لذلك سمي بالطويل. وزن البحر الطويل: طويل له دون البحور فضائل، فعول مفاعيل فعول مفاعل، فعول مفاعيل فعول مفاعل، فعول مفاعيل فعول مفاعيل. تغيرات البحر الطويل: للبحر الطويل عروض واحدة وثلاثة أضرب، فعروضه الواحدة تأتي مقبوضة، أما أضربه الثلاث فإن الضرب الأول يأتي صحيحا، والضرب الثاني يأتي مقبوضا، والضرب الأخير يأتي محذوفا. ومع المثال، طيب إن شاء الله تعالى مع أول مثال مع التمثيل لتغيرات هذا البحر. ونبدأ مع العروض الأولى، وقلنا أنها تأتي مقبوضة، والضرب الأول يأتي منها سالما. وسنمثله هنا ببيت لطرفة بن العبد، حيث قال: أبا منذر كانت غرورا صحيفتي، ولم أعطكم بالطوع مالي ولا عرضي. مع الكتابة العروضية: أبا منذر كانت غرورا صحيفتي، ولم أعطكم بالطوع مالي ولا عرضي. لاحظوا هنا الحروف التي لونت باللون الأحمر، فهي لم تكن محققة في البيت، لكننا حققناها في الكتابة العروضية، لأننا قلنا أنه كل ما ينطق يكتب، وبما أننا نطقنا أبا منذر بالنون، فإننا ينبغي علينا أن نكتب النون لأنها نطقت، وكذلك نفس الشيء لباقي الحروف. أما التقطيع العروضي فهو على هذا الشكل: أبا منذر كانت غرورا صحيفتي، ولم أعطكم بالطوع مالي ولا عرضي. تفعيل: فعول مفاعيل فعول مفاعل مفاعل. ما الذي نقص هنا؟ نعم، إنها نقصتنا الياء، ذهب الساكن من السبب الخفيف، وهو ما نقصد به القبض.
أما الضرب كما تلاحظون فإنه جاء سالما. مثال الضرب الثاني قلنا أنه مقبوض مثل العروض، وكذلك مع نفس الشاعر البيت طرفة بن العبد حيث قال: ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا، ويأتيك بالأخبار ما لم تزودي. ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا، ويأتيك بالأخبار ما لم تزودي. تقطيعها العروضي هو على هذا الشكل، وتفعيلاته على هذا الشكل. لاحظوا معي هنا فإن التفعيل ستبدي فعول. ستبدي، فكلمة ستبدي حققت لنا التفعيلة الأولى. جيد. لك الأيام فمفاعيل، هنا حققت لنا التفعيلة الثانية. جيد. ما هي فعول. كن تتمة لن. جيد. جاء مفاعل جاهلا، تفعيلة الأخيرة. هكذا نقطع، هكذا يكون تقطيع الأبيات. نفس الشيء وياء فعول. هنا فعول حدها ويأتي بالمفاعل هنا. رئم فعول لن. تزودي، فهذا الساكن تلاحظون أن هنا مفاعل. جيد. فحصلنا على عروض مقبوضة وضرب مقبوض مثله. مثال عن الضرب الثالث، وقلنا أنه يأتي محذوفا. أقيموا بني النعمان عنا صدوركم، وإلا تقيموا صاغرين الرؤوس. أقيموا بني النعمان عنا صدوركم، وإلا تقيموا صاغرين رؤوسا. هنا تقطيع العروضي، وهنا التفعيلات، فجاء محذوفا. لاحظوا معي هنا في زحافات هذا البحر، فالزحافات التي تطرأ على هذا البحر: القبض في فعول فيصبح فعول، وكذلك القبض في مفاعل وتصبح مفاعل، وكذلك الكف في مفاعل فتصبح مفاعيل. إذن مع التطبيقات ينبغي عليكم أن تنجزوا هذه الأبيات، أن تقطعوا هذه الأبيات وتحددون التغيرات التي طرأت عليها. البيت الأول لامرؤ القيس في معلقته الشهيرة، البيت الثاني لطرفة بن العبد في معلقته كذلك: كأن خدوج الملائكة غدوة خلايا سفين بالنواصف من ددي. البيت
الموالي لزهير بن أبي سلمى. والبيت الأخير أو قبل الأخير لأبو فراس الحمداني. ثم لمحمود سامي البارودي. أشكركم على حسن تفاعلكم، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ومع إلى أن نلتقي إن شاء الله مع البحر الموالي من بحور الشعر العربي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.